السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. كنتمنى ان شاء الله هاد الفيديو هذه تلقاكم في احسن الاحوال نتوما والاهل ديالكم. نهار جديد، فيديو جديد، تشكيله top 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 كيف العادة ان شاء الله. نتمنى تتبعوا la vidéo من الاول حتى الاخير. اللي عجبتها شي حاجة مرحبا والف مرحبا، ما عليه غير تسكريني الموديل اللي عجبو تواصل معايا على الرقم اللي كنخلي لكم لتحت ديال la vidéo. هذاك الرقم خاص بالواتساب، تواصلوا معايا البنات في الواتساب، سكريني داكشي اللي عجبك وتواصلي معايا. الارسال جميع المدن، فين ما كنتي كتوصلك la commande ديالك حتى لباب الدار، والدفع عند الاستلام. الناس اللي تيسولوا على طريقه الاستلام، حتى كتوصلك السلعة ديالك عاد تخلصيها. هادشي اللي كاين ان شاء الله. donc ما نطولش عليكم في المقدمة ونبداو ان شاء الله مع محبوبه الجماهير اللي هي السلسلة ديال لويزا ديال الفروج. صراحة غزاله غزاله غزاله. ها نتوما كاين هذا الموديل هذا، شو شي حاجة اللي top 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 top، كتبان بحال الذهب تماما البنات. يعني هي اصلا يعني مخوذه من الذهب، ولا كيقول لكم مالين الذهب، واش نتوما اللي كتنقلوا منا ولا حنا اللي كنقلوا منكم؟ donc شي كيكمل شي وحنا غاديين، شي كيعاون شي وحنا غاديين. الله ييسر للجميع. voilà البنات، donc هذا الموديل هذا كيدير 60 درهم، 60 درهم. كاين عندي عاود شنو ثاني؟ غنوريكم واحد الموديل ثاني ديال لويزا، الله المستعان. كاين هذا بعدا، شوف شوف ليا تما، راه هاد الساشيات اللي تما. كاين عندي هذا الموديل اللي كيجي ديال الشميشه، هذا راه كيسالي وكنعاود نجيبهم لان مطلوب هذا le modèle، surtout عفوا البنات ما كيتلبس مع الرادكو كيجي زوين. voilà شفتوا موديل ولا اروع، شي حاجة اللي top du top البنات. شو شي حاجة اللي غزاله. voilà ها هي، سمحوا لي صبر نوريكم واحدة اخرى كنقول واه فين درتها. شفتوا هذا ديال الشميشه، قلت لكم هذه كتبقى parmi les modèles top ديال لويزات. هذه البنات كدير 90 درهم. سمحوا لي ربما نكون ميت ما بانتش لكم. وكاينه هذه مخدومة حتى هي style ديالها 3D، حتى هي ديال لويزات، حلفوا عليهم ذهب تماما البنات، ما كاينش الفرق نهائيا. وجاية بالسلسلة ديال ال Chopard، كلشي تيحماق على السلسلة ديال ال Chopard. شفتوا يعني انا كنخيركم في الموديلات وانتم اختاروا اللي يعجبكم. voilà شفتوا هذا الموديل هذا حتى هو البنات، donc هذا حتى هو 60 درهم، يعني انت اختاري اللي عجبك. عندي هذا الموديل هذا ديال السنيسله كتجي style ديالها مبرومه رقيقه زوينة واعرة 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 صراحة. شوفوا عارفين كنجيب لكم غير سلعه نقية الحمد لله، راه يعني بشهادة الجميع الحمد لله الناس كتعرف السلعة ديالنا la qualité ديالها. كي كنقول لكم كون كان شي حاجة اكثر من ال plaqué or راه غادي نجيبها لكم، ولكن داكشي اللي كاين في السوق يعني راه السوق هو اللي تنخدم به. voilà البنات كاين هذا الموديل هذا كيجي هكا pendentif ovale، كتجي فيه واحد la boule ب l'argenté الوسط بال rose gold عفوا البنات، وفيه هي راه مصوره فيها بحال خميسه نيت. شو السلسلة ديالها كتهبل، مخدومة مبرومه رقيقه. شو voilà، donc نحاول نقرب لكم باش يبان لكم الموديل مزيان. هانتوما voilà هذه حتى هي البنات 60 درهم، 60 درهم، اثمنه في المتناول. اللي عنده يشري واللي ما عندوش يشري، كلشي يلبس معانا حتى واحد ما يبقى بلاش. الذهب رقم الشو الاثمنه ديالو ما شاء الله طالعه، الصراحة ما عندوش la possibilité باش كل خطره غيبقى ياخذ. الله يحسن العوان للجميع. كاين هذه ديال الخميسه très tendance حتى هي دابا، كتجي حتى هي السلسلة ديالها ديال ال zéro، وكيجيو فيها des boules صغار. voilà حتى هي parmi الموديلات الغزالين عندنا. donc حنا بالنسبة les modèles جميع الموديلات كنديروهم، les ensembles، الخواتم، السناسل، الدمالج، البراسليات، كلشي عندنا. donc اللي بغيتيها مرحبا والف مرحبا. voilà هذه حتى هي 60 درهم، 60 درهم. كنقولوا لا غلا على مسكين. غادي نمشي باش نوريكم. كاين عندي، ها نتوما، موديل ديال السنيسلات فنين فنين. جبت لكم les couleurs اللي فيهم كاملين. كاين عندي ال bleu azur، كاين البوردو، وكاين الابيض. ها نتوما، نحاول نتوما شوفوا اللوين اللي عجبكم. اللي بغات اللوين، اللي بغات جوج، اللي بغات ثلاثه، على حسب كل واحد كيبغي باش يبدل. كاين اللي يبغي مثلا يعجبها غير لون واحد مثلا، مرحبا. نقادهم ليكم هكا باش تشوفوهم. اللي عجبتها شي حاجة راه غتسكريني وتقول لي: voilà رجاء، راه بغيت la couleur الفلان فلان. هانتوما، كتجي فيهم الحجرة على شكل بيضاوي وكيجي وسط منها واحد معين معين. شو هادو l'acier inoxydable البنات، الحمام، الدوش، piscine، البحر، كلشي. donc هادو 60 درهم. هادو موديلات جداد، هادو موديلات جداد. كاينين موديلات قدام في السوق، ولكن هناك دائما كي قلت لكم كنحاول نمشي لكم على ما هو جديد. donc كاين هذا الموديل، كاين عندي هذا موديل فن فن فن. هانتوما، نوري لكم هما الحلقات ديالو. شوفوا حويلقات ديال الورده مع سلسلة الورده، pendentif بالكحل. مابقاوش دائما غير في ال doré، في ال doré. هانتوما، السلسلة ديالها راه كتجي بحال هكا، هذه ديال الزيادة والنقصان، كتجي فيها واحد الوريده الوسط حتى هي. شفتوا موديل اللي رائع جدا. هادو يعني الثمن ديالهم تيبقى لكم 60 درهم، يعني بحال كتجيكم الحلقة ب 30 والسنيسله ب 30. هادو راه دايرين فيهم غير la promo البنات، و برومو في ما هو جديد. شو donc كاين هذا الموديل. donc هادو قلنا دايرين 60 درهم، فنين فنين فنين. انا شي حاجة ما كتعجبني كيبقى يدور ليا واحد البخوشه عندي في راسي، كتبقى تقول لي خودي خودي خودي. donc شوفوا معايا، كاين تاني هادو، هاد le style. المهم la marque ديالو راه معروفه، ايوا مابقاش بنقولوا الاسماء البنات. الحجرات اللي فيه راه كيبقاو يطلعوا ويهبطوا. هادو شوفوا l'acier inoxydable، يعني ما عندناش مشكل يعني نقيسهم الماء. سلسلة كتجي هكا منبته بالحجرات حتى هي في. شوف اش كاينين هكا هنا. هانتوما السلسله، حيت ملاصقين السلسلة مع الحلقات، انا كنحاول نهزهم لكم بجوج. هانتوما باش يبانوا الحجيرات اللي كاينين في السلسله. voilà، شو عندكم السلسلة فيها الزيادة والنقصان، الحويلقات. بلاتي نعاود نقادهم لكم باش تشوفوهم مزيانين. موديل واعر واعر هاد الموديل، خاصني نصورو لكم مزيان باش تشوفوا. donc هانتوما شوفوا مزيان دابا باش يبان لكم الموديل كيف ما خاصو يبان. هادو بجوج كيديروا 70 درهم. ها هما، يعني السلسلة راه مطبوعة وكل شيء. شفتوا؟ voilà، هادو كيديروا 70 درهم. voilà البنات، هادو كيديروا 70 درهم. غادي نوريكم، كان عندي sautoir هذا، بزاف اللي كانوا كيسولوني عليه. جبت لكم موديل يعني هو كيشبه لي بزاف. كتجي سنيسله هكا كلها منبته ب les boules، وهنا تيجيو فيها هذوك الاشكال بحال الشكل ديال الخليه. هانتوما، وهنا كيجيو فيها شويشات هابطين. هادو راك عارفين كيجيو مع القفاطن، مع الجلالب، مع كلشي. البنات اللي عجباتها شي حاجة دير capture d'écran وتواصل معايا على الرقم اللي كاين في la vidéo. الارسال جميع المدن، فين ما كنتي كتوصلك la commande ديالك حتى لباب الدار. طريقه الدفع عند الاستلام، شدي اختي la commande ديالك عاد خلصي، تتاكدي من la commande ديالك. voilà، عندي غنوريكم واحد l'ensemble بزاف خديتو الخاتم ديالو. دابا جبت لكم السلسلة و les boucles ديالو. voilà هما les boucles كيجيو، voilà ندير لهم هكا يعني حيت يتلبسوا ovale. هانتوما، اللي هو ديال، ما تشدوش التوازن، ديال ديانا بالسلسلة ديال باستا، موديل واعر. كاين الخاتم ديالو، الا بغيتو الخاتم ديالو راه كاين، تيدير 50 درهم. déjà دوزتو ليكم، بزاف ديال les clientes راهم يعني اللي خداو بصحتهم وبراحتهم. كاينش اللي ما تتاخذوش وما تعجبهاش. vraiment modèle اللي غزال. شتو عندنا le pendentif ديال ديانا مع الحلقات ديالو، هادو ماشي دوك الكبار المعيقين بزاف، حيت كاين اللي كيبغي شي حاجة اللي تكون متوله. donc هادو الشكل ديالهم متيول، سنيسله فنه بحال ديال الذهب تماما، فيها واحد اللمعة غزاله. donc هادو كيديروا 70 درهم البنات. donc هادو كيديروا 70 درهم. اللي بغات الخاتم ديالو كاين عندي في جوج ديال les modèles، اللي بغات يعني اي شكل مرحبا. alors دابا غادي نشوفوا السلسله. et normalement هاد السلسلة ماشي هي اللي غندير لكم، اللي في الحقيقة غندير لكم شي سلسلة اللي تمشي مع اللون ديال l'ensemble. هذا la marque ديالو معروفة و jamais هذا واش تلقاوه زعما لابسو شي حد مطلي. اذا هذا شي حاجة ديال نتوما الحلقات. بلاتي غندير لكم هاد السلسلة فيه، ولكن هي normalement انا غندير لكم شي وحده اللي غتماشى تماما مع حطيت حدايا كاع السلاسل باش ندير لكم. voilà هادو parmi les ensembles très classe عندنا البنات. هادو هانتوما تيجي ال pendentif، راه المهم فيه la marque، راه مكتوب الحرف ديال G، la lettre G هكا كيجي ال pendentif. هذا تلبسوه كيف ما بغيتو، اي حاجة كنتو لابسينو مع جلاب ولا مع المهم يعني بلدي ولا رومي ولا اي حاجة راه تيجي معاه. donc voilà حلقة تبارك الله باينين، pendentif غزاله واعره. donc هاد l'ensemble هذا كيدير 80 درهم، 80 درهم البنات. شو هذا هو من الموديلات كي قلت لكم اللي عندنا classe. donc هذا كيدير 80 درهم. غادي نمشي نوريكم، كنحير بزاف الحوايج. بالنسبة لهذا الموديل راه disponible البنات، مطبوع فيه la marque ديالو، هذه ال gourmette. كاين عندنا l'ensemble، كاين عندنا السلسلة ديالو. donc هذا 70 درهم. دائما كيف العادة كنسرحوا السناسل باش ما يتخبلوش. كاين واحدة اخرى واش طراجي من الله زيد سمحوا. هي حتى هي ولدو في ظهرو ويقلب عليه. donc كاين هادي تيجيو فيها الدويورات بحال هكا، حتى هي parmi les modèles الغزالين. هادي راه ما تحيديهاش من يدك نهائيا، ديري بها الشغال، ديري بها اي حاجة. donc voilà هادي حتى هي 70 درهم. وغادي نمشي نوريكم ثاني عندي سلسلات هنا، ثمن جد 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 مناسب البنات. المهم جبت فيها ثلاثة الالوان اللي فيها اصلا جبتهم. هادي كتجي شي حاجة خطيرة، شي حاجة vraiment واعرة. كاينه هذه اللي فيها اللوينات، كتجي style serpent طايحة على العنق، كتجي صامته على العنق، يعني كتجي واعرة. انا هذه كنقول لكم تنحماق عليها. donc بالنسبة لهادو حتى هما l'acier inoxydable، شو موديلات فنين. هذه غتبقى لكم 60 درهم، 60 درهم. كاين هذا اللون ياك، وكاين في الغوج ثاني شي حاجة le rouge qui bouge. هذه ما عرفتش تبان لكم مع الطوق، واحد الحميمر فيها واعر. هانتوما شوف كتبان لكم يعني، هانتوما نحاول ننزل لكم هكا السلسلة باش يبان. هذه بالاحمر حتى هي 60 درهم. وعندي كاملة البنات في الابيض. المهم انا حطيت لكم هادو، شوفوا نتوما اللوين اللي عجبكم. voilà شفتوا موديل فن و l'acier inoxydable دائما كيف العادة البنات. donc هذه 60 درهم. وكاينه ديال الدياموندا، كانت سالات لي بزاف اللي كانوا مازال باغينا، donc انا ما نعاود جبتها لكم. تعرفوا الدياموندا هي اللي très tendance دابا في الذهب، وهي اللي دارجه بزاف على الذهب. انا شخصيا كنتسنى الحلقة ديال l'expo ديالها ان شاء الله الا جابوها. وجبت لكم حتى les ensembles ديال الدياموندا في اشكال اخرين. ها نتوما، كاينه هادي راه ما تتبانش كاع واش، وكلهم صراحة كتبان ذهب. شو موديل اللي انيق راقي، وبغيتي خاتم نعطيوك خاتم معاه، بغيتي ال bracelet انا نوريكم les bracelets حتى هما فيهم style دياموندا. donc هادي 70، هادي كدير 70 درهم البنات. donc les boucles، غنوريكم واحد les boucles عجبوني، نحيدها وحيدها نوريها لكم. شوفوا هذا، كيجيو غزالين، كيجيو فنين في اللبسه ديالهم. هادو les boucles، كاين هذا الموديل، هادو كيديروا 30 درهم البنات. كاين واحد الموديل البنات والله ما كيبان plaqué or، والله ما كيبان plaqué or، كيبان ذهب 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 ذهب. شوفوا شوفوا شحال تيهبل، شوفوا شوفوا على موديل كي داير، غزال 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 غزال. حلقات كيبانوا ذهب تماما. voilà، شحال ديال الوقت وصلنا؟ ها شحال الوقت؟ لو شحال دازت في الفيديو؟ هادو البنات 60 درهم. صافي، هادو البنات 60 درهم، modèle vraiment خطير. وكاين هاد la marque هادي حتى هما disponibles، كاين السلسلة ديالهم وكاين ال gourmette ديالهم. راه صعيب باش ندوزو كلشي البنات. donc شفتوا الموديل ديالهم خطير واعر. نتوما موديل واعر 60 درهم حتى هما البنات. غادي نوريكم السراتير المسرتله البنات، موديل كامل جات فيه taille وحده اللي هي ها هما السلسلة، سرتله عفوا، برومه ديال 7، موديل ديال الذهب، ما كاينش الفرق ما بينهم وبين الذهب نهائيا. l'acier inoxydable البنات، شي حاجة top du top. عندك 7 ديال الخيوط مبرومين. donc voilà، هادو البنات كيديروا 80 درهم، 80 درهم البنات، 80 درهم، فيهم la taille 65. عندنا l'ensemble ديال الشبيكه هو هذا، موديل خارج في الذهب تماما. حنا الدور ديالنا هو اننا نجيبو لكم les modèles ديال الذهب في ال plaqué or. donc ها نتوما شوفوا الموديل كيفاش داير ديال الشبيكه غزال، هذا معروف في الذهب حتى هو. donc فيه الحلقات، فيه ال bracelet، فيه الخاتم، les tailles 7 8 9، وفيه السلسلة. المهم انا كنحاول نجمعوا لكم كاملين قارب مع بعضياتو باش يبان لكم complet. هذا البنات كيدير 150 درهم، 150 درهم، يعني راه ما كتجيكش حتى قيمته pièce ب50 درهم ما كتجيش، يعني كتجيك تقام عليك قل. كاين هذا، كاين ديال الدياموند، هذا واعر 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 بزاف. فن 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 فن. شوفوا كيفاش كيجي، هانتوما نحاول نبين لكم فيه الحلقات، نتمنى يكون واضح. في الخاتم، ال bracelet، الحلقات والسلسله، موديل رائع جدا. هذا الموديل ديال الذهب، finition top، la couleur ديال الذهب، finition ديال الذهب، كلشي ما كاينش la différence نهائيا. donc voilà، هذا حتى هو 150 درهم البنات، 150 درهم. كنحاول نزرب باش نوريكم كلشي. كاين هذا ثاني الفن، هذا فن فن. شوفوا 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 هذا كي كنقولوا صدع الراس، هذا شي حاجة top top top. هذا كيجي هكا كله فيه الحلقات، فيه الخاتم، فيه ال bracelet وفيه السلسلة، شي حاجة زوينة. والموديل ديالو تيهبل تيحمق، شي حاجة top. الخواتم 7 8 9. حتى هو 150 درهم البنات، 150 درهم. وكاين هذا، ضروري ما ندخل لكم الخضر، واعر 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 واعر. اجي اختي اجي، حلقة غادي طيح علينا في الخاتم. هذا كيبان classe، هذا الحجر ديالو، السنيسله كيفاش دايره، شي حاجة classe. فيه الحلقات، فيه الخاتم وفيه السلسله. السلسلة كتجي هكايا Chopard رقيقه ب les boules، موديلات اللي تيليقوا بالمستوى ديال ال clientes ديالنا، شي حاجة اللي نقيقيه. voilà، شو هذا فيه الخضر الملكي، كيجي واعر، كيجي واعر في اللبسه، ما عندي ما نقول، هذا تيجي خطير في اللبسه. donc هذا حتى هو كيدير 150 درهم، بحال كتجيكم 50 درهم la pièce. هذا كاين عاوتاني موديلات بلديين، سلسلة محبوبه الجماهير، كتجي هكا style royal، من هنا كتجي فيها البلوطه كبيره، كيجيو فيها هذوك الحجرات نازلين، وفي نفس الوقت تخدموها حتى شوكه. شفتوا؟ يعني عندكم جوج في واحد، شوكه وفي نفس الوقت ال écraffage. طويلة طويلة البنات، هذه غتكون ديال 80. شو فنه فنه فنه، هذه من الموديلات اللي تيحمقوني. donc هذه البنات كدير 130، كانت كدير 150، غتبقى لكم 130 درهم. وكاين عندي هذا الموديل، عاود شفتهم هادو، لان vraiment هادو واحد النوع عندي ديال ال clients كيحماق على بحال هاد الموديلات هادو. donc هانتوما السلسلة كيفاش كتشوفوا. سمحوا نحيدو حنا التيكيته باش يبان لكم داكشي كما انزل. كتجي عندك السلسلة هكا، هادو في اللبسه ديالهم راه كيجيو شي حاجة classe بزاف. عندك السلسلة بالعلاقة، وهانتوما الحلقات ديالها كيفاش كيجيو. شوفوا، يعني غتلبسي شي حاجة بمناسبة ما طيحش لهم كاع في البال بانهم plaqué. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة، السلسلة كيفاش دايرة، ال Chopard، ولكن داك ال Chopard ديالها فيه واحد النميشات، يعني منقوش، يعني Chopard منقوشه. هادو البنات 170 درهم، 170 درهم، mais vraiment كتديو شي حاجة اللي top، وانا متاكدة تاخذوهم بكثر من هذا الثمن. يعني حنا تنديروا معكم شو ثمن جملة، راه كنزيدوا عليها شي حاجة قليله، راه الناس راه عارفه، الناس اللي كتبيعوا كتشري راه عارفين المبلغ اللي تنخدموا عليه، راه ما عندكش الحق تزيدي شي حاجة كثار من القياس ديالها. donc هانتوما غير البركة الحمد لله. كاين عندي في البوردو وجبت لكم حتى الخضر ديالو. donc حيت هما صراحة بجوج لوان كيتمشاو لينا، بجوجهم تيخرجوا، تيبقى فقط مسالة ديال اختيار. هانتوما ثاني الخضر ديالها كيفاش كيجي. موديل واعر واعر، ما نقدرش نبقى نشكر لكم فيه، نتوما كتشوفوا كلشي قدام عينيكم، يعني ما نحتاجش انا باش نزيد نشكر لكم. السلعة راه شاكرة راسها و la qualité كتبان تبارك الله غير من الشوفه الاولى. داكشي اللي كيكون سواقي تيبان لكم من الحجر، كيبان لكم يعني منبت غير من الفوق. راه bien sûr انا كيكونوا des articles تيتقطعوا تيخسروا، داكشي كنخليهم عندي، كتقدري تحتاجي منهم شي حجره، تقدري تحتاجي منهم شي حاجة، عرفتوا. كندير لهم هذا ضروري، هذا المرافق ديالي، كنبغي نطير الحجرة والله ما كتبغي تحيد، ما كتبغيش، لدرجة انني انا كنتعصب، ولكن ماشي مشكل. donc غندوزو البنات les bracelets، les bracelets. donc شوفوا كاين هذا très tendance، هذا البنات très tendance، très tendance، هذا راه كيهبل كيهبلني هذا الموديل هذا. شو هذا ديال l'Expi، هذا راه la marque ديال l'Expi، هذا في la taille 57. انا كنلبس presque من بحال 55 56 57 58. حنا نقول لك كنقولوا 57، كتكون بعض المرات 58 حتى 60. Donc voilà، نتوما عبروا القطر باش ما نبقاش نوقع معكم في مشكل ديال كنشدوا المقاس ونصيفطوا وكتقول لك لا راه ما جانيش. Donc ضبطوا القياس ديالكم، القطر كتحطوا الشرطة الاولى على الصفر وكتعبروا. Donc هذا كيدير 80 درهم، هذا ديال l'expéditeur، الماء وكلشي. ها هو الاخر حتى هو ديال 80 درهم. تقدروا ديروا جوج، تقدروا ديروا ثلاثه، على حسب اللي بغيتو نتوما. Donc كاين هذا الموديل، شوفوا كيجي كله، هذا هو le style ديالو. شفتوا؟ حتى هو من شركة ديال l'expé، او حيت كاين اللي كيتسحاب l'expé، l'expé راه شركة ماشي حنا كنقولوا هذا ديال l'expé، هذا ديال بقات هكاك مشات. Donc هذا حتى هو 80 درهم البنات، 80 درهم. نحط هذا هنا. كاين عندي هذا، هادو اللي غنوريكم هاد الاونة الاخيرة ولاو كيتباعوا لينا بزاف بزاف بزاف. كاين هذا الموديل هذا ديال السنيسله، وهذا كيخرج بواحد الطريقة عجيبه. شوفوا كيجي style ديالو، هذا راه bracelet، كيجي style ديالو كيبان بحال ال gourmette ولكن هو راه bracelet البنات، diamant. شفتوا؟ هادو كانوا دايرين 90 درهم، غيبقاو لكم غير 80 درهم. كاين عندي هذا الموديل بالنسبة للبنات، العظم البنات اللي قلت لكم ديال 40 درهم ها هو باقي عندي، ديال 90 سالا، بقى عندي pièce وحده فيه. هذا اللي ما عندوش possibilité غيشري هذا ديال 90، جبت لكم هذا ديال 40 درهم. يعني واحد يحيد تشهوته من شي حاجه، هذا 40 درهم. كاين تبارك الله اللي خدا جوج، كاين اللي خدا ثلاثه، اربعه، كاين اللي خدا واحد، بصحتكم كاملين. هذا راه disponible باقي عندي وغنخليه لكم في نفس الثمن. كاينين هادو ديال l'expé حتى هما، هادو حتى هما راكم عرفتوا خدمنا عليهم هاد السيمانه، راكم بزاف اللي clientes اللي معايا راه خداو منهم. هادو ديال l'expé ديال العظم، هادو كيديروا 60 درهم الواحد، 60 درهم الواحد. خدي واحد، جوج، ثلاثه، شحال ما بغيتي مرحبا. يعني انا مش نقول لك pièce ما نصيفطاش لك ولا واحد، الله يحسن العوان، كيمشي على قد جهدو. هادو كاين اللي عنده، كاين اللي ما عندوش. ما كاينش تقول لي لا انت غتاخذ قد قدو. اللي بغات pièce، بغات جوج، نصيفطهم لا، ما عنديش مشكل. عندي سرتله مبرومه، ها هي ديال 70 درهم، كتجي كلها مبرومه. Voilà هذه ديال 70 درهم. هذه غنقول لكم la taille ديالها، باش كنبقاش ما نحيد المترو منها كنحتاجو بزاف. هذه taille كبيرة هذه البنات، فيها 7 في القطر ديالها، هذه taille كبيره. بعض المرات مرة يدخل الصغير، مرة كبير، مرة يجيو كاملين، مرة ها انتم. هادو كلها كتجي هكا مبرومه، واحد اللمعة فيها، واحد ال finition، نتوما شوفوا حكموا. Donc هذه 70 درهم ياك، هذه وريتها لكم. كاين Cartier جميع الاحجام، الصغير، المتوسط، الكبير، تحت من الصغيرة فيها شي 7 les tailles. هذا فيه يعني انت عبري القطر وقولي لنا هذه la marque المزيانه. هذا gravé، شفتوه بقاش لينا بزاف دغيا. Voilà strass هذا البنات 70 درهم. بغيتيه منبت بالحجر، ما بغيتيش شوفي انت اللي عجبك. شوفوا لي ثاني، شوفوا الزاز، الزاز شي حاجة واعرة. شوفوا هذا ديال ال diamant، قلت لكم هادو اكثر مبيعا. شفتوا 80 درهم. اللي بغات شي bracelet تعبر القطر بالمسطره وتصيفط لي العبار باش نقول ليها واش هو هذاك، واش ناقص، واش كبير، واش صغير. كاين هذا ثاني، كنت غنجمعهم لكم كاملين وكيفاش غادي يبانوا. كاين هذا كيجي تا هو bracelet بحال لا كيجي les boules، هو راه ماشي les boules، هو راه bracelet وعاد فيه diamant الوسط. شوفوا هانتوما باش تسكرينيو. Voilà هانتوما كاين هادو، دوزت لكم دابا ثلاثة الموديلات روعه روعه. شوف شوفوا شوفوا شي حاجة top. هادو كيديروا 80 درهم الواحد، شي حاجة نقية ليوني من السلعة السواقيه. راه كاين عندي ثاني هذا بلدي، شوف كيفاش تيجي بالخاتم ديالو. bracelet بلدي بالخاتم ديالو، bracelet ديما taille 60، الخاتم فيه 7، 8، 9، هاد 120، 120 درهم. وكاين ثاني عندي هذا، شحال هي هذا؟ الله يرضي عليك. هذا la marque بلا ما نقولها راه معروف، كيجي هو بحال كنقولوا حنا الصفيحه. هانتوما، thank you. وهذيك voilà البنات، شو هذا حتى هو 120 درهم. هادو راه فيهم السداده ديال الذهب. كاين عندي هذا مشروك فيه جوج bracelets في واحد، عوض تشري كل واحد ب70، 70، هذا كامل ب70 درهم. يعني كنفكروا في الناس اللي ما عندهمش وبغات مثلا دير style ديال ال clou مع ال Cartier. هانتوما، هذا فيه بجوج وب70 درهم، عوض تاخدي كل واحد ب70، 70 هي 140. donc هذا كيتقام عليك ب70 درهم. دير الحمام، غسلي به الماعن، سيقي به، ديري به كلشي الشغل ديالك، ما تخافيش منه، ما يخسر ما والو. donc هذا 70 درهم. وكاين عندي موديل ديال الفراشة حتى هو فن العبار، كان insister لكم على العبارات البنات. شوفوا هذا كيفاش كيجي، هذا للكبار، البنيتات، كلشي. شوفوا كيجي هكا فيه deux papillons، واحدة كبيرة واحدة صغيره. donc هذا 70 درهم. وكاين هذا ديال النجمة حتى هو 70 درهم. شوفوا كيفاش تيجي هذا ال style ديالو ovale، هذا حتى هو 70 درهم البنات. سكريني الموديل وتواصلي معايا. خميسه البنات مخدومة بالصم الطايح الحر. هانتوما هذه كديريها على شكل choker ولا كديريها على شكل مجدول نازل. هذه راه سالات لينا السلسلة ديالها، ما بقاتش، بقى عندي المجدول دابا، هي كاينه هذه ديال المجدول. donc هذه 120 درهم. بغيتي تلبسي شي حاجة انيقه في شي مناسبه. donc غيبقاو لينا دابا les bagues، غنوريكم. كاين عندي هذا الموديل ديال 3D، هذا داير 50 درهم البنات، 50 درهم. كاين عندي هاد الموديلات هادو ديال 30 درهم، هادو فيهم تشليله ديال 14 carats، يعني ديال الذهب اللي كيكون التشليله ديالو بحال هكا. هادو 30 درهم. يعني اختاري الموديل اللي عجبك، دوري ليا عليه او ديري حدا علامة وديري حدا نقطه، المهم غير باش نعرف. هانتوما كاين كيجي مربع، ovale، داير ولا هكايا مستطيل. هادو 30 درهم. كاين عندي هذا درا top du top، هذا راه واعر، هذا راه فيه حتى 12، فيه 7، ما كنظنش قال فيه 7، كنظن 8، 9، 10، 11 و 12، فيه حتى 12 هذا. شوفوا كيفاش جاي هذا بعدا اللي لابسه انا 11، كيلعب ليا فهاد الصبع الكبير. شو حبس la vidéo، باقي غادي في التوقيت جيمين الخويا. donc هذا 80 درهم، 80 درهم فيه حتى la taille. كاين عندي هذا jaguar style غالكو بالحجيرات، هذا 70 درهم.